السلام عليكم. اليوم ندير لكم بطاطا كراتا على طريقتي، يعني ما نعرف دوكا اسكو داروها قبلي ما داروهاش العلم ولا لا. انا كنت عندي خضره راح تفضل نزيدو كعبات نخلط ونبدا هنايا. انا درت لاصوص تاع طماطم بصل ثوم، درت فيها شويه تاع كريم فريش هذيك تاع القرعه، برشها هي الاولى. موضوع بتاكله تاع صيد، المهم حاجه خفيفه وخلاص. هي دقيقه. وعندي بيض دجاج قليتو تاني مكعبات، شوفوا زي هكا. وقليت بطاطا كيما هكا مكعبات. بعد ما قليتها كامله درتها في المقله درت لها الكريم هاديه. شوفوا درت لها شويه من الكريم هادي مستحضر الطبخ، درت فيها شويه لهنايا. شوفوا هاي في المقله. درت نهزها هاديه كيما هكا ونكبها لهنايا. شوفوا اصبروا دقيقه نخدم بيد وحده. اللي يحب دير قص تاع صدر تاع الدجاج، قصوه تاني مكعبات كد هك وخلطوها. تحبوا تعملوه كيما راح ندير انايا الاسكالوب وحده كيف كيف. اللي حب ما يديرش خلاص ما يديرش خلاص، مش محتوم تعملوا دجاج ولا لحم ولا مش محتوم هكا، فيها بركه. بركه انا نزيد نكب عليها شويه هكا من الفوق. شوف وندخلها للفرن. كي نخرجها نعطيها لكم واجده. وهذه البطاطا تاعي اللي نعطيها لكم، قلت لكم بطاطا وبيض دجاج ولاصوص تاع طماطم فيها لا كريم فريش هذيا. وهذا الحميص اللي نعته لكم، ها هو هنا كيفاش طاب. ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. وما بقى لي الا نقول لكم الوصفه الجايه ان شاء الله. مع السلامه.